احباط. عم بتصور حالة الاحباط؟ محبطة انت؟ جدا محبطة، انا هي مش نتيجة، هي مش لعب، هي مش game، بس مش game يا حسن، هيك مش بحكي شيء لل game. على طول متعودين على الخسارة، ولا مرة طلعوا. ليه ما ربحت على كوريا؟ ايه؟ على كوريا ربحنا. على كوريا مطوشين، كل شيء هيك مشلف، نحن بنشلف. شو شو؟ لا التليفون طلع 10 دقايق.